ال car هذيك ماتت عروسه، غدوه من ذاك عرسها يا. وهذيك الطفلة اللي كانت تعيط ماما ماما ماما، ماماها ماتت شريكي الله يرحمها. السيد دخل يعوم باش يسلك معاهم، جبد خوه ميت يا خو، جبد خوه صغير ميت. والبوليسي واقف واقف، ما على بالوش واش كاين واش ما كاش، لقى مرت خوه في وسط الغاشي هذوك ميته، راك شايف. والمراة خطيبها رايح لعندها، يستناو فيه في الدار، حاطين موجدين كلش، مات شريكي في هذه الحادثة المأساوية كامل. واش صرا على جال bus les années 80 يا خو، شغل خلاص راح جيل وجا جيل. اقسم بالله يا خوتي، والله العلي العظيم، كنت انا قرا، كنت ندير بيس مرغايه نروح الخروبه يا خو. هذوك les bus تاع بكري، هذوك الفيات وما على باليش واش، حق ربي غير شفت كي تكون تمشي هكا، حفره حفره داخل البيس هذيك مصديه. شفت الروده، الروده تشوفها كي تكون تدور شتي، اقسم بالله غير الروده هكذا تشوفها في l'autoroute كي تكون تدور. هذه هي الحافلة اللي انحرفت في واد الحراش. هم خرجوها من الواد دوكا. الله يرحمهم ان شاء الله ويجعل مثواهم الجنة يا رب. التراب.